استانسنا ويانا نستمتع. اليوم سمعنا الخبر مني وطلعنا المباركيه مني. احسن صراحه، ما سووا شيء حق الديره، ما غير مخانق مخانق بالمجلس، كل شيء حقهم هم وحق اهلهم فللي، ما يدرون عن شيء، لا المدارس لا الصحة لا شيء، يفكرون باشياء تافهه. ما ادري، يعني صراحة فكنا، كل مرة نقول يمكن احسن، ونفس الناس يدشون ونفس الناس نعاد. لا، اقول لهم الله يسامحكم، الله يسامحكم اللي خربتوا علينا الديره، ديرة ديمقراطية بس مو شايفين ديمقراطية صراحه، ما يعرفون الديمقراطيه، مو لهم، حق اللي يعرف لها. يا اما داش يتخانق يا اما داش يترزق، وهذا احسن وذاك احسن، وهذا رئيس وذاك رئيس، ذبحتونا والله. هذه اول مرة ما اروح انتخب لان لاعت چبدنا. ان شاء الله الحكومة يعني تقوم دورها عاد، يعني تجدد من البلد، تعدل الصحه، تشوف التربية شلون صار الحين وقت امتحانات، في وايد اشياء يعني محتاجها.